آسف يا سالم بيه، مراتي مش هينفع تسيب بيتها وولادها. أنا بعت أجيب لها ممرضة هتقعد معاها وتنظم لها أكلها وأدويتها في مواعيدها، وإن شاء الله يومين بالضبط وهتبقي أحسن. انتفض سالم من جلسته ووقف بغضب وتحدث بحدة علي غير العادة. شرطة سفلية. أنا مش جاي أستأذنك علي فكرة. أنا هاخد بنتي معايا، يعني هاخدها أنا. بنتي مش محتاجة للمرضى بتاعتك. بنتي محتاجة ناس تحس بيها وأيد تطبطب عليها وحضن يضمها ويطمنها ويطمن خوفها اللي ملاها من وقت ما دخلت بيوتكم وعشرتكم. تحدث ياسين بكبرياء. شرطة سفلية. بنت حضرتك اللي بتدافع عنها دي غلطت في حقي، وبدل ما تعنفها وتعرفها غلطها جاي تلوم علينا إحنا. تحدث عز بهدوء. شرطة سفلية. اهدي يا سالم بيه وأقعد وخلينا نتفاهم. مليكة مش هينفع تسيب البيت علشان الولاد وثريا هانم. صاح بهم سالم بغضب وتحدث بصياح. شرطة سفلية أخر. همي أنت وبيتك وثريا هانم. مع احترامي للجميع بس أنا ما فيش حد في الدنيا كلها أغلي عندي من بنتي. واستطرد متعجبا. شرطة سفلية. بنتي عندها اكتئاب وبتدبر كل يوم عن اللي قبله، وسيادتك بتكلمني عن البيت والولاد وحالة ثريا هانم. ثم حول بصره إلي ياسين وتحدث بنبرة حادة. شرطة سفلية. بنتي خبت وكذبت من كتر خوفها منكم. بنتي لو حست بالأمان في بيتكم ما كانتش خبت طول الوقت وأنتوا بتجندوا ذاتها بنظراتكم وكلامكم. بنتي محتاجة حضن وأمان. كانكم ظلمتوها وجرحتوها وحتى ما ادتوهاش الفرصة إنها تدفع عين نفسها. عملتي ومعها علي إنها آلة تمشي بشر. وأكمل بتألم وغصة ظهرت بصوته. شرطة سفلية. وللأسف أنا أول واحد جنيت علي بنتي بإرغام ليها وإجبارها علي جوازها منك. تحدث شريف بحدة وهو يقف ويتحرك باتجاه الدرج. شرطة سفلية. حضرتك واقف تبرر إيه يا بابا ولمين؟ أنا طالع أجيب مليكة وماما والولاد ومفيش مخلوق هي يقدر يقف قدامنا. انخلع قلبه من مكانه حين استمع لحديث سالم وشريف.